انا تو نحب نفهم يا هل ترى شنو خدمتهم الناس هذا؟ هذه السوناد، هاي صورها، هاي السوناد بجرجيس. شنو هي الخدمة نتاعهم؟ نحب نعرف انا شنو توصل لي الميوت ولا انا خدمتي نخلص. قلتوا على 200 متر طلبوا 16 مليون، 8 في 6 ملايين و100 يمكن خلصناها 16 مليون في 200 متر. مش عارف الجعبه دارها ذهب ولا diamant ولا شنو. خلصنا، جابوا المنقاله تو 12 يوم. قلت رمي لا نخمر اني مرت نمشي في الليل ماذي ساعة نتاع الليل في البحر ندوش وناخذ دبيز المي الصافية باش نحي الملح. كل ليلة نجيب في البدين المي من البحر باش نحط في ال chasse d'eau نتاعي. خمرت في الدار، ريحتي ناتنا، داري خمرت. معقولة هذه دار في الاماريت وروتيل وملايين وخراف وبرا وتعالى، في الاخر مثلا ما فيهاش مي. بنا منطق هذا؟ بنا logique؟ برا تعالى سكتوا فيكم، برا ساكتين ديما، برا تعالى برا. طب اسمع، بيقول لك ارجع غدوه. راه معايا بحد طيب جايبها معايا، وكل يوم يجي غدوه. هذا اليوم ما تمشي معي لا مرة غدوه باش نحجم هني. انت جيب لي المي خلص، ما في جيب لي ندوش قداك. ها الطيب نتاعي ديما فوقي، branché هني ودوش هني. هاي الحومه كلها هنا كلها قرة، يعني دار حومه الشارع كلها قرة. انا ما قلت لهمش تو نجيبهم الكل يدوشوا هني، فضيحة. تو نجيب لك 20 قاوري مقعمزين هكيت يا جانب، تو يقعمزوا يدوشوا لك هني، كل زايد وش يبي. شر هذه باش. لا هني، لا هني، من فضلك خليك من فضلك هني، لا لا هني، لا هني، صدق واحد يخمر فاش ينام. بدل بير المدير، بير المدير بدل فيه تمشي بالله يرجع. وغدوه هني قلت هي اجانب هني، غدوه اجانب عندي 50 قاوري من غير مين بيت. انا شبيت مرتي في بيت تحشمين من بعضنا، مرتي حتى زوز، مرتي متحشمه مني بات في بيت اخرى، ما عادش تلاقي ندوش مسكينه. معقولة هذه؟ مرتي بات في بيت اخرى بعيدة عليا على خاطر ما عادش لاقي ندوش. معقولة هذه في 2012 هذا؟ هم مش اشوف pression، هاي pression، هاي pression موجود عندهم pression. قلت له بحق يدوش في ال salle de réception غادي لا. اللي مانعني ندوش فوق البيرو، فوق البيرو اللي هي ممتلكات شعبي هكا ممتلكات يعني. واللي مانعني ندوش في الصاله داخل لوطه هو الخدام المزمر المسكين، ترسيل يعاني فيها الداخل ونعطل معي الموت. هاني ما معطل حد، هاني ما معطل حد، بابها محلول. وبعد ما كملت نعطيه 3000 فرنك بتاع المي، يقول جي دوش بلاش، نحط في الكاس الفلوس بتاعي ونروح. صراحة واحد يوم بعد ما سافر شاف البلدان يروح البلد يجي يشوف، تعال دوش، تعال دوش بلاش، تعال. تجي معاه غدوه. تجي معاه غدوه. الشعب كلها الجماعة تتكلم معناها يدوع. نسيت نجيب rasoir، الحاجة وجهي بصراحة. لو بنخلصوهم ما يقولوش جي دوش بلاش. علاش؟ احنا ناس منظمين وعطلنا حل، نفرموا الفلوس على ال compteur ونروحوا. ثماش 112 يوم مرت اليوم، مرت ثماش 100 pression ضعيفة. قلت لها انا تو انا نقول جماعة تو يجي غدوه، والله راه نمشي فلان وانا كلمنا، والله التليفون يعني يكلم مش التونسي سرق ويجي دوش بلاش. هذا دماغكم بتاع الدوش. السلام عليكم.